السلام عليكم حبيباتي مشتركاتي الغاليات. اليوم كما وعدتكم راح ندير معكم لا فيديو تاع المشتريات. غادي نشارك معكم واش شريت بون فيو كو انا ما شريتش بزاف صوالح وسما غير لي نيسيسير، غير لي تروك اللي كانوا فريمون خاصيني باسكو اني في 2 هادي ما شريتش دي سيرفيس ولا زعما جي ديسيدي باش ما نشري ني سيرفيس ني والو، دونك ناكل غير في اللي عندي. وهذه هي دونك غادي نبدا معكم باول حاجه شريتها. شريت هاد لي زاسيات هادو. بون هادو سي دي سامبل كوتو يديروا 5000 واحد جو كروا 5000 واحد. شريت زوج يعاونوا بزاف في الكوزينه. فوالا شريتهم وبزاف قاطعين، دونك شريت هادو زوج. هنا شريت هادو كيلي رامكان مي تاع لي سالي، يجي فيهم هكا دي صوص، يجي فيهم زيتون. هما هكا شريت 4. وهذا ماشي لاسيات تاعهم، هذا اسيات وحده مي بون شريته هنايا على جال تاني دي سالي هكا مي دي سالي شو. الوغ كيما راكم تشوفوا هنايا 55000 خلصته. هادو والله ما عقلت شحال الوحده اسونسيال هادو. شريت هنا لاسيات الكبيره تاعهم. لاسيات الكبيره تاعهم ها هي، هذه شريتها على جال هذه كما قلت لكم شريتها على جال صوالح حلوين، على جال دوك تشوفوا غادي نشارك معكم الوصفات وكيفاش غادي نطيب ونحط فيه كومون جو في بريزونتي. هذا ها هو لو بري 75000. دي بري ملاح، دي بري ملاح بارابور لل بارابور الكاليتي تاعهم دو بون كاليتي فريمون. هنا شريت هذه تاني، هذه هنا كيما قلت لكم شريت هذه تاع الزداج، هذه هكذا شريتها هذه على جال الزيت باش نعمر فيها الزيت. ميو كون نخليه في قرعه تاع بلاستيك ونخليه سورتو من انا نشرو تاع 5 لتر. هكا سافا ميدي باش نعمرها ونخليها قدامي، وهذيك ندسها تاع 5 لتر هذيك باش ما تقعدش دايت البلاص. عجبتني بزاف هذه و ان بلوس براتيك. شريت هنا هاد لي بتي اسيات ولا جون دي رامكان مي شويه واسعين. شريت 3 كيما هكذا. هادو شريتهم البنات على جال هكا الحطه تاع رمضان ان شاء الله. واحد للسيجار، واحد الغريبيه، انا جادور الغريبيه بالقهوه كحله، وهكا القطايف. مهم خيرتهم هكا في الارجون، خيرتهم هكا. وخيرت هذه معاهم هاد لي كوربي حتى هما ارجون. هادو 10000 وحده البنات، ها هو لو بري 10000 وحده بزاف شابين. وهادو نورمالمون 15000 وحده، 15000 واحد. هذا شريت 3 جاتني 45000. وهادو 10000 وحده تاني هما خيرتهم هكا لو ميم تام مع الارجون. وخيرت معاهم دوك نوريكم هنا شو خيرت معاهم لي فيغ تاع لاتاي. انا كيما راكم عارفين مع الدراري شويه مع البزوز شويه التهراس دائما ماشي شويه دائما. ما مخليني لا كيسان تاع اتاي لا تاع ليموناد لا والو. دونك هنايا خيرت هادو عجبوني وخيرتهم ارجون مع فيكو عندي تاني البراد لا ناب في الارجون، البلاطو في الارجون. دونك هذا عجبني بوكو بلوس على الدوري وعلى اللي جايين سامبل ما فيهم والو. وزيد عجبني اكثر تاني من محلول كيما راكم تشوفوا الحله تاعه هنا شويه كبيره، خير من هذوك اللي يجوا طوال ورقاق. دونك فوالا هادو كيما هكا هادو 12 نورمالمون ب 65000 لابسه هادي. هنا نورمالمون باش ما تجينيش لا فيديو طويله غادي نسيي باش تعمل معجل. هنا شريت هذه تاني كانت خاصتني تاع الليم وتاع الزجاج. هذه ماشي بلاستيك باسكو انا كنت شاريه مي تاع بلاستيك وشغل يتخرطوا ويتكسروا، مي هذه مليحه بزاف. وكم عارفيني انا متبعه الجون الكوزينه تاعي ابوبري الفيغ داخل شويه مي جون بوكو بلوس. هذه تاني عجبتني. هنا هادو شريتهم البزوز، راكم عارفين كيما خبرتكم على التهراس.
دونك هادو سي براتيك. وكاع لما باسكو عندي ولدي الصغير يبغي يقيس بزاف اي حاجه في يده يقيسها هكا على الارض تجي مسكينه مشتته. الوغ هادو ملاح، واحد ليه وواحد لخوه. فوالا انا شريت هاد لي البلارات هادو كونسيرف، هادو عجبوني بزاف. دونك شريت منهم 6. شريت من كل موتيف زوج، من كل موتيف شريت زوج. شريت هادي صغيره، هادي تاع الطون، هاد الكبيره تاع القزبر هكا نقطعه، ولا بلوطو ماشي قزبر، معدنوس للبوراك لي بلان نزوق بيه. دونك نلقاه واجد، ماشي لا ديرنيير مينوت نقعد عاد نقطع. هادي للمايس، هادي للثوم تاني تاع الحريره، هادي عاود تاني للطوماط كونسونطري. دونك كل حاجه وزعما اش غادي كل بلاره اش غادي ندير فيها. هادو تاني عجبوني بزاف. كل وحده بسومتها، هادي دير 15 هذيك صغيره كاريمون دير 10 كل وحده و البري تاعها. شريت هاد الصفايه هذه كانت خاصتني، دونك هذه خلصتها 10 كتخص. الوغ انا وليت معكم البنات. بون هذوك البلارات اللي وريتهم لكم وقلت لكم عجبوني. وهنايا بغيت نوريكم هاد الحبيلات هادو. انا هذا شحال كنت نحوس عليهم، كيما هاد لابروس هادي ما كاش اللي ما عندهاش. انا حوست عليهم هذا شحال وما لقيتهمش. كيما كنت تشوفوا هنايا هكا تنتحل، ديري فيها هنا الليكيد تاع الفيسيل، ولا ديري فيها بيكربونات والخل ولا ليسونسييل زعما هذه انا شريتها سورتو على جال لي بلا. دونك بزاف عمليه، السنيوه هكا تاع الحديد، الفوغ الداخل تحك بزاف غايه وعمليه. سورتو هذيك البوطون هذاك اللي فيها كتابوي يقعد يهود الليكيد ولا المهم اي حاجه اللي كيدايرتها لداخل اللي تعاونك باش تحكي. الوغ عجبتني، كنت نحوس على هذا شحال كيما قلت لكم. وهنا هذه تاني الحبل هذا تاع السلك تاني حوست عليه هذا شحال. الوغ غير لقيتهم اون فيت عند هذا تاع لافيس. الوغ هنايا هاد القطعه تاني اللي وريتها لكم صغيره، غير تاع ربطه معدنوس، ربطه قزبر، شويه توم، صغيره وبراتيك تاني بويسك انا كوزينتي صغيره، دونك يساعدوني هاد الصوالح هادو. الوغ هنايا تاني هادو كانوا خاصيني، هاد الصفايات هادو كانت عندي وحده مي منك شغل تحلت منها طردقت. الوغ شريت هادي تاع 3 وماشي غاليه، جو كرو دير 15000 ولا 20000 دولار. مليحه. هاد الطابي تاني تاع لا فيسيل كي تغسلو هكا، نحلها هنايا نوريه لكم. دونك هنايا نحلها قدامكم نوريها لكم هكا محلوله. دونك كيما هكا تسي فوقها معينك ابخي ما تغسليهم. الوغ بزاف تشرب مليح، والتيسو تاعها جايه دوبلي ماهيش. انا بزاف عجبتني. ديجا انا كنت شاريه وحده عاد جديده مازال ما خدمتش بيها، مي زدت هذه باسكو كم عارفين رمضان فيه بزاف فيه بزاف مواعين بزاف الغسيل. دونك هادو زعما عمليين حتى هادو زعما نسحقوهم. هنايا هاد كوربي هادي سله تاع الخبز عجبتني. انا ديجا عندي ان سيرفيس كومبلي في النوار، دونك غير شفتها هي عجبتني. 40000 هادي خلصتها البنات. الوغ شريتها باش نكمل بها سيرفيس. شوفوا كيفاش لا فورم تاعها شابه. هنايا نكمل معاكم المشتريات هنايا شبقى. هاد الطابي هذا البنات حتى هو عجبني. شوفوا جاي دومي سيركل، جاي هكا غير نص ويجي عند دخله تاع الباب. دونك كيما راكم تشوفوا لي كولور تاعه ميم هو بزاف شابين. دونك ميم لي كولور كيما راكم تشوفوا بزاف شابين. لقيت دوطخ كولور مي عجبني هذا. الوغ البنات هنا نصيحه، هاد لي طابي هكا اللي يجو دومي سيركل هكا يجو كي شغل كيما شفتوا لا فورم تاع هذا، هادو يجو عند دخله تاع الباب. وهنا هاد لو دوزيام طابي هذا شريته على جال عزكم الله على جال لي سانيتير. دونك
أنا عندي مي تخسر لي قاع تخسر، وهنا هذاك نشوفوا هاد لا كولور اللي نوريكم فيها كيما هكا عندي لي سانيتير تاعي. دونك كيما قلت لكم لا كولور هادي ساسماري معاها بزاف، على بها عجبني وخيرته. وهنا هاد القرعه هادي خيرتها لي ماما، بون هي شراتها لي، الوغ ربي يحفظها ان شاء الله. و وجابت لي معاها دي فيغ، دونك غادي نوريكم لي فيغ البنات اللي جبتهم لي. هنايا بغيت نوريكم هاد لوطوكولون هذا، غادي نشارك معكم نهار اللي نديره. عجبني الموتيف تاعه ميم لا كولور، وثاني بون البري تاعه مليح. انا ننصحكم هذا البنات تشروه باش تبدلوا شويه، مع ماش غالي يدير غير 30000، دونك باش تبدلوا شويه و سا شونج. هنا هاد لي زاسيات هادو شريتهم عجبوني، ولقيتهم تاني بون بري حتى هما مولاهم كان دايرهم سولد باسكو جاب منهم بزاف، وبقاو له هما يتباعوا بلي سيري، يتباعوا نورمالمون 3 مع بعض وكاين حتى 4 مع بعض، مي انا ديت غير زوج باسكو ما بقاولهش كومبلي. يسمى انا ديت هادو زوج، كاين كاع صغار كاريمون كاع تاع التمر، وكاين الكبار تاني الكبار، وكاين انا ديت هادو زوج الموايان. هنا هادو تاع الفريغو، هادو خيرتهم على جال سورتو على جال البزوز، ما كيما قلت لكم يخسروا ويهرسوا ايتو، دونك هادو ميم لا قلعوهم ما يتهرسوا ما والو، عجبوني. هنا هاد لي طورشون لقيتهم تاني 5000 وحده، دونك ملاح يعاونوا في الكوزينه للتنشاف وكاع. هادي تاني تاع البراد 10000. هاد لي كوردون هادو تاع لي سالي، اكسسوار سالي، هادو تاني لقيتهم 15000 هكا الساشي، موالف نلقاهم غاليين على هاك. وهادو تاني تاع الفريغو، هادو 6000 الوحده، دونك 6000 الوحده. خيرت هكا 3 باسكو تخسروا لي شحال من وحده. وهادو هما الكيسان اللي قلت لكم جبتهم لي ماما. هنا نصيحه البنات اللي هكا تبغي تشري كيسان تي شاريه شري كيما هكا يكونوا طوال. انا عجبوني من جبتهم لي صراحه، باسكو بغيت زعما نبغي هكا دي فيغ يكونوا طوال، ما يقعدش واحد يكب ويعاود، الوغ خطره وصاي كافيه. دونك هادو هما، ربي يحفظها ان شاء الله اللي تفكرتني. دونك هذه هي البنات، هادو هما المشتريات تاوعي، بغيت نشارك معاكم ونعطيكم افكار وندو افكار من بعضنا. اللي عندها شي هكا حتى هي فكره ولا كاش نصيحه ولا تخليها لي في التعليق، رانا هنا باش نتقبلوا من بعضنا. ونتمنى يكون الفيديو كان خفيف عليكم وعجبكم، ونتلاقوا في فيديو اخرى ان شاء الله.